شاء الله. اقول عمو، عندكم ابقار؟ السلام عليكم. عليكم السلام. هواي عندنا هوايش. هوايش يعني ابقار؟ اي، عندنا بطوط وبشوش وكل شيء. اكيد بانين فيلا كبيرة. فيلا؟ شنو فيلا؟ يعني قصر كبير. اي، بيتنا كبير بس مو قصر، بيت مريح زين يعني على قد حالنا. مو مشكلة، المهم يكون مريح وبعوض ماكو. ابوي انت عليش مستعجلة؟ هسه توصلين للبيت وتشوفيه بعينك. هذاك اخوي حميد. حميد، حميد، تعال يا حميد. هاي البيت وين لقيتوها؟ يلا تروحوا قدامي وانا اشوف الماي واجيكم. اي ابويا. يلا. حميد، عيب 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 عيب. يلا. خليه مبين عليه ظريف. ولك حميد. والله فشلت حميد. ولك حميد. يا هلا وكل الهلا. يا هلا. مرحبا. يا هلا. حياك الله يا بنيتي. هلا بيك. هلا بيك. هلا بالعزيزه والغاليه. هلا بيك. اللهم صل على محمد وال محمد. اهلا بيش مدام. يا يمه يا حميد. لا يمه عيب ما يصير، انا قلبي فرحان كلش فرحان بجيتك. اشكرك مدام، هذا من ذوقك. شنو؟ شو ما تحكي مثلنا تقول لي مدام؟ ها؟ شنو؟ يمه هاي وحده مثقفة، كلش مثقفة. ادري. مدام انا تعبانة، ممكن اروح ارتاح بغرفتك؟ اي يا بعد عيني. تعي تعي. حميد عوف البيت. تعي عمه. تعي عمه. تعي تعي تعي. وين؟ اقعد اقعد خل نشوف. لك وليد، وليد الصدق مرة. وليد. والله مرة برصة. منين هاي؟ من هي؟ هاي المرة الحلوة. ها؟ هاي بنت عمنا. بنت عمنا؟ اي. شا عم وين؟ مات. ها. مات وما رحت للفاتحة. اسكت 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 اسكت. خوش. اعطوني اياها عرس. اسكت اسكت. ولك هاي اذا سمعت تزعل علينا، تهمت ولا؟ خوش، خلوها تلعب وياي. زلمة بشارة تلعب ويا حرمه. روح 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 روح. شا ويا من تلعب؟ انا عرفت راحت يم امي، شا ما ترد.